سلام البنات. الوصفه تاع اليوم كيف ما كتشوفوا هي تشيز كيك اللي صوبته بالروبو مسيو كويزين كونيكت. الوغ علاش هاد تشيز كيك؟ حيتاش قلبت في الوصفات تاع تيرموميكس ومسيو كونيكت، ما لقيتش شي وصفه اللي زعما هكا ساهله دغيا نديروها. كلشي ما خاصنا نخلطوا لا شونتيي ولا كريم فريش ولا كريم ليكيد. المهم كاينين بزاف تاع التخالط، وانا احسن حاجه لقيتها هي هاد لا غوسيت فيها غير الماسكاربون والبيض، يعني ساهله ما فيهاش ماشي بزاف تكنيك. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ما محتاجيش نعرفوا بزاف لي تكنيك باش نصاوبوها. فيت في بيان في فوالا كيف ما كتشوفوا فيها 3 زيتاب، هذه تاع البسكوي، هذه تاع الماسكاربون والبيض، وهذه ديال الفريز. وبالنسبه للفريز تقدروا تستعملوا الجيلاتين طبيعي ولا نباتي او لا كاغاكار، اي جيلي فيهم بغيتو. وهذا الفريز راه ما كيطيبش، الكولي اللي من الفوق ما كنطيبوش، هو كيحتاج البروده من بعد باش يقبط. ونصيحه اخرى من هاد لاكوش كنزيدوها اون فوا هاد لاكوش اللي عندنا هنا عادت تياد، يعني بردت شويه. فوالا تشوفوا كلشي، هادو هما نصائح مهمه من اللي بغيت نعطيكم. غادي تشوفوا دابا لي زيتاب وطريقه التحضير. يلا بدينا. نديرو 50 غرام تاع الزبده، يعني واحد معلقه كبيره وشي حاجه، عبروها الا بغيتو. المهم خاص تكون عندنا الزبده كميه مناسبه. غنديروها في الروبو. غنديرو دقيقه ودرجه الفيتاس 2، درجه الحراره 75، وغنديرو ديماري. الزبده ديالي ها هي دابت ليا، ولكن كنت مخرجاها على قبل واحد المده من الثلاجه، يعني لا بالنسبه لكم ما دابتش زيدوها شويه تاع الوقت، ولكن ماشي بزاف. دابا غادي نزيدو عليها البسكوي اللي قلنا 200 غرام، ها هي باكيه ونص هكا. نسدو عليه. ثاني حاجه هي البسكوي. غادي نجيبو بسكوي بحال هذا الشكل، ها هو هكا العادي، اولا ديروا نص نص. انا غادا نحتاج باكيه ونص، يعني غناخذ باكيه هكا ونص فقط، يعني نستعمل هذه الكميه حتى لهنا فقط. هاد وحده ونص هي اللي غادي نستعمل، غادا تجيني فيها 200 غرام، حيت كل باكيه من هادو فيها 150 غرام، وانا او توتال الكاطو محتاجه غير 200 غرام. يعني هذه تيفيتي لكم العب بلا ما تبداو تعبروا، غتحتاجوا باكيه ونص فقط. حتى لهنا النص ديالها غادا ديروا في الروبو حتى هو. غنديروا الوقت 30 ثانيه، الفيتاس 4، وغادي نديروا ديماري. هاد الميساج حيتاش سخون، الوغ غادي نديروا اوكي بور سويفر. ملي طحن لينا البسكوي هكا غنزيدوا عليه صفر تاع بيضه، غنسدو عليه، نجو لهنا الفيتاس 25 ثانيه 4، ونديرو ديماري. الوغ في هاد الاثناء انا شاعله الفران على 180 درجه. شتوني هذا غلفتو من التحت، درت الورقه عليه وقطعت هذوك الجناب باش لا تعود تشد فيهم العافيه ولا شي حاجه. دابا غادي نهزو هذا الخليط ديالنا، ها هو شتو ما خاصوش يعود رق من هكا، سينو يعود عندنا عاوتاني رقيق بزاف. نو سي هكا مزيان. هاد درجه الحراره وكلشي هنا ما غادي نحتاجو كما شفتوا لا نخلطوا معاه لا زبده لا والو، حتى ديجا كانت زبده وتخلط هذاك الشيء بوحدو. هذه كتيفيتي علينا واحد الخدمه عاوتاني نقصوها علينا. غادي نخويه هنا، كنديروه في المول هذا اللي كيتحال بطبيعه الحال من الجنب، وغادي نبداو نضربوه بالكاس باش هانتم كيف ما كتشوفوا كيهبط كيعود مقاد. خاصنا نبقاو غاديين بهذه الطريقه تنقادو الجناب. وفي هذا الاثناء هذاك الفران رانا شاعلاه على 180 درجه، غنتسناوه يسخن وغادي ندخلوا ليه هذا الخليط ديالنا مده 10 دقائق. المول في الفران. دابا نجو للروبو ديالنا. غادي نحتاجو 200 غرام تاع سنيده، نديروها فيه فوزي ولا قل. انا كنحاول ندير قل، المهم نتوما اللي كيبغي الحلاوه يدير 200 غرام. فوالا
فوالا انا 170 غرام سا مسوفي هكا، ولكن لا غوسيت 200 غرام. اللي كيبغي ياكل التشيز كيك العادي عندكم 200 غرام. غادي نزيدو على هاد 200 غرام تاع السنيده 4 البيضات نهرسهم وغنديرهم حتى هما في الروبو. غنزيدو قبسه الملح، غنزيدو واحد فاني. سدينا على كل شيء. غادي نديرو الوقت دقيقه ونص، الفيتاس 4، وغنديرو ديماغي. البيضه عندي عاد بحال هكا وسنيده وسكر كلاصي او عفوا الفاني. دابا غادي نزيدو الماسكاربون. انا عندي جوج الانواع، واحد تاع اوشون واحد تاع ليدل، يعني المهم اون توتال خاصكم 500 غرام ديال الماسكاربون اولا الفيلادلفيا اولا اي فرماج اللي هكا بحال هاد الشكل تاع الماسكاربون. هذا هو لا باس تاع التشيز كيك، يعني راه التشيز كيك راه جايه بانه حلوه فيها الفروماج، وهذا من انواع الفروماج. فوالا غادي نحتاجو جوج، غادي نزيدوهم في الروبو بجوجهم. بالنسبه للماسكاربون هاد لي بواط اللي استعملت راه كل وحده فيها 250 غرام، يعني رابعه بجوجهم يعطونا نص كيلو، وكاين حتى البواطات تاع نص كيلو مقادين. دابا حنا درنا الماسكاربون هنا في الروبو سدينا عليه. غنجيو هنا نديرو جوج دقائق، الفيتاس 4، وغنديرو ديماغي. غنقص هذيك 30 ثانيه حتى نشوف فوالا كيسكو سافا دوني. فوالا غنديرو ديماغي. الكريمه ديالي هي وجدات، عادت بحال هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. دابا غادا نخويها على في المول ديالي اللي خرجت ديجا من الفران. كيف ما قلت لكم كنخلوه 10 دقائق فقط وكنخرجوه. ودابا نزيدو عليه هاد لا كريم من الفوق. ها هي الكريمه ديالتي زدتها في المول. دابا ندخلها للفران، نديروها في الفران مده من 30 حتى ل 40 دقيقه على طومبيراتور 180 درجه. فالروبو هنايا درت 250 غرام تاع لي فريز، تقدروا ديروا حتى 300 الا بغيتو. غادي نزيدو عليهم، هنا درت الميزان، غادي نزيدو عليهم 150 غرام، ونقدروا نديروا حتى 200 الا كنبغوا الحلاوه بزاف. انا غادي نكتفي فقط 150 غرام. فوالا مشيت بعيد. غادي نزيدو عليهم نص عصير حامضه هكا، وغادا نزيد واحد المعلقه تاع الكونجاك، هذا اللي قلت لكم عليه، هذا جيليفيون من اصل نباتي، اولا تقدروا تستعملوا ساشي ديال اغار اغار. ولكن واحد النصيحه بالنسبه لهذا الكونجاك، يعني الثمن ديالو كيتبقى مقل، كيتباع بالكيلو. واو يعني عوض ما تشرو كل ساعه داك الاغار اغار اون ساشي، هكا الكيلو تاع الكونجاك كيتبقى مرخص. وهو بالنسبه للناس اللي متبعين الريجيم هذا كنزيدوه في الماء ولا في شي ياغورت ولا شي حاجه هكا، كيتجمع وكيعود واحد الاكله بحال قلنا اكله الجيليفيل اللي شنو كدير، كتعمر لينا الكرش وما كنبقاوش ناكلو من وراها بزاف. هو راه زيرو كالوري، ما فيش لي كالوري بزاف، وكميه قليله كتكفينا. غادي نديرو تقريبا هاد الجهد، نزيدو في الروبو حتى هو. سدينا على كل شيء، نديرو 20 ثانيه، فيتاس 4، ونديرو ديماغي. صافي ها هو الكولي ديالنا وجد. دابا نتسناو غير الكاطو يطيب وغادي نحطوه عليه من الفوق وندخلوه للثلاجه. التشيز كيك ديالنا ها هو طاب كيف ما كتشوفوا هنا من الوسط. ملي كنقيسوه ما كيكونش محرحر، يعني صافي تجمع. خليناه برد هنايا شويه، وغادي نزيدو عليه هذاك الكولي ديال الفريز اللي صاوبنا، وغادي نخلوه الماكسيموم تاع الوقت في الثلاجه كان احسن. دابا نديرو فيه الكولي دو فريز ندخلوه للثلاجه. ها هو التشيز كيك ديالنا، خليته تقريبا واحد اكثر من 4 ساعات في الثلاجه باش يلاه كيتجمع، هو كيخرج لنا بهذه الطريقه. كما كتشوفوا هنايا ديك الفرomاج اللي درناه هنا، البسكوي فوالا، يعني حجم كبير والبنه زوينه وكيتكال فريمون دغيا. هذا ما كيبقاش، كيبات ما يصبح. هانتوما تجربوا هاد الوصفه، ونخليكم على بروشين فيديو ان شاء الله. بسلام عليكم.